صلي وسلم وبارك عليك يا سيدنا محمد. نخلل بقى مع بعض الزيتون العزيزي. غسلته، عايزه اقول لكم ان انا نقعته 3 4 ايام كده، وبعدين شقيته اهو، شقاه اهو. وده انا مطلعاه من الزيتون اهو. ده هعمله لوحده، هعمله لوحده ببطرمان بميه وملح بس، مش هحط له اي حاجه خالص. دول قد ايه؟ تيتا زيتون ده 6 كيلو اهو. جايبه له بقى الفلفل الحامي دوت، والليمون ده هعصره عليه. انا عصرت كده ليمونتين. سكر بقى لازم نحط له سكر او حسب براحتكم، بس السكر ده ماده حافظه بتخلي الزيتونه كده مقرمشه. وربع معلقه كركم. الكركم ده بتدخله في اي حاجه، جميل جميل حلو قوي يعني، مفيد. وجزر وكم ورقه راولي كده، ما بحبش الورق الراولي كتير. ودي هريسه شطه اللي هي الحمراء. وده كرفس مع توم. وده اللهم صل على النبي. آه بتاع الليمون المعصفر. حاجة الليمون المعصفر عشان ايه؟ تملي بنسى اسمها. عصفر وحبة البركة هحطهم عليها. هعصر بقى الليمون واوضبه كده، وبعدين في الاخر ايه اجيلكم اقول لكم ان انا عامله ناقص كده، علشان الزيتون مع الليمون بيفور يا بنات، بيفور وبيكب. فلازم يبقى ناقص كده شويه، عشان ايه؟ بيغلي مع بعض، زي ما تقولي بيحصل له كده فوران مع بعضيه، وبيغلي كده بقى وبيكب. فعشان نحافظ على الحاجات اللي احنا حاطينها، نخلينه كده ايه ناقص كده، يعني قيراط او قيراطين. النبي عصرنا الليمون. هننزل بقى بالايه؟ بالفلفل بقى اهو عليه كده. هننزل بقى اللهم صل على النبي بالجزر كده. ده كيلو الا ربع جزر غسلاه وبشراه، والفلفل غسلاه برضو. وادي ايه؟ كرفس وتوم. حطه كده في قلب بعضه. وادي ايه؟ كركم. وادي السكر. تحط السكر يا تيتا؟ بحط سكر عشان يخليه مقرمش، وماده حافظه للزيتون. وادي الهريسه، اللهم صل على النبي، ريحته حلوه قوي قوي جدا. خلي دول عشان ايه؟ لو احتجتهم. العصفر مع الثوم مع الفلفل مع الهريسه عامل ريحه حلوه جدا جدا. ده زيت زيتون. حط كده ايه؟ حبه كده. بص الالوان بتاعته بقى تحفه ازاي. الجزر مع العصفر وحبه البركه والفلفل تحفه، والكرفس والثوم ورق راولي. شكله بقى ايه؟ يفتح النفس كده، يتاكل ني. هنا بقى الميه دي، الميه دي مالها لون احمر ليه؟ عشان شاطفه فيها الايه؟ الكبه بتاعت الفلفل الحامي. كل كيلو زيتون هياخد له 4 معالق ملح، سواء خشن او ناعم. انا دورت صلاحيه على خشن، ما لقيتش ايه ناحيتي خشن. يعني دول 6 كيلو، يعني دول شلنا منهم كيلو كده، يعني هنحط لهم ايه؟ اللهم صل على النبي 16 معلقه. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي 1، ادي 2، ادي 3، ادي 4. بصوا عشان ما اطولش عليكم، اظبط كده وارجع لكم تاني واقول لكم حطيت كام معلقه. دي العلبه بغطا اللي انا هحط فيها الزيتون. حطيت هنا اللهم صل على النبي 16 معلقه ملح، لان انا حاطه هنا معلقتين على الزيتون كده رشاهم عليها. وبعدين عشان لازم نظبط ملحه علشان ما يمعش، عشان ما يبص مننا. ماشي يا بنات؟ اهو. هنظبطه ازاي بقى؟ اهو نحطها البيضه كده ونشوفها. بصوا بيضه على الوش اهي.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. الله على الريحة، الله الله الله. ايه الجمال ده؟ انا اول مرة اعمل العزيز، خلي بالكم يا بنات. انا بعمل على طول التفاحي، بس ده جاي لي هدية بقى. عشان ما اطولش عليكم هرجع لكم تاني. اللهم صل على النبي. حطيته هنا اهو في العلبة دي، والباقي في البطرمان ده. القشر ده بقى نحطه على الوش. بعد ما نحط له ايه، نحطه على الوش وبعدين نحط له زيت. هنا بقى ايه، احنا طبعا جربنا البيضة معاكم، هنجربها تاني اهو. ده الميزان كده البيضة كده الملحها مظبوط. واخدة 16 معلقة على 5 كيلو، عشان احنا هما 6 وانا شايلة منهم الكيلو. هنجيب بقى، انا دوبت الاول الملح عشان لما بحط الملح على الليمون ما بيدوبش. الليمون اهو، دوبت الملح الاول في المية دي انا غلياها وسبتها لما بردت خالص. البذر ده نشيله عشان ما يمررش. المية دي انا غلياها وسبتها لحد ما بردت خالص خالص خالص. وبعدين دوبت الملح في المية وبعدين احط الليمون. اللهم صل على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدنا محمد. شايفين بقى اهو، رصيت عليه القشر الليمون، علشان الليمون، قشر الليمون ده اللي بيحميه من عفونه في حاجه. وان شاء الله يبقاش في حاجه. انا غلياله الميه ومبرداها وزي الفل وملحه جميل وما شاء الله. نفتحه بقى يا ترى مين يعيش لو استوى، عشان عاملاه متاخر شويه، ممكن يستوي في رمضان او ما يستويش. هنحط بس على وشه ايه، شويه زيت بقى، وزيت نضيف ما يكونش فيه ريحه. البطرمان ده اهو لسه حطيته، بس هو لسه عايز حبه ميه. غليت له حبه ميه، سايباهم بس يبردوا خالص، ما ينفعش احطه دلوقتي. واقفله بقى واشيله. هنفتحه بقى معاكم ان شاء الله. وكل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي تيتا. عايزه اقول لكم ريحته حلوه قوي قوي قوي. شايفين الجمال. متنسوناش بقى تعملوا لايك وشير واشتراك في القناه عشان قناتي تكبر بيكم يا حبايب قلبي.